اللهم إني أستغفرك من كل ذنب قوى عليه بدني بعافيتك، أو نالته قدرتي بفضل نعمتك، أو بسطت إليه يدي بسبب رزقك، أو احتجبت فيه من الناس بسترك، أو اتكلت فيه عند خوفي منه على أناتك، أو وثقت من سطوتك علي فيه بحلمك، أو عولت فيه على كرم عفوك. اللهم إني أستغفرك من كل ذنب خنت فيه أمانتي، أو بخست بفعله نفسي، أو احتطبت به على بدني، أو قدمت فيه يدي، أو آثرت فيه شهوتي، أو سعيت فيه لغيري، أو استغويت إليه من تبعني، أو كابرت فيه من منعني، أو قهرت عليه من عاداني، أو غلبت عليه بفضل حيلتي، أو أحلت عليك مولاي فلما تغلبني على فعلي، إذ كنت كارها لمعصيتي فحلمت عني، لكن سبق علمك في بفعل ذلك، لم تدخلني يا ربا فيه جبرا، ولم تحملني عليه قهرا، ولم تظلمني فيه شيئا، فأستغفر له ولجميع ذنوبي. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب تبت إليك منه وأقدمت على فعله، فاستحيت منك وأنا عليه، ورهبتك وأنا فيه، تعاطيته وعدت إليه. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب كتبته علي بسبب خير أردت به وجهك.